Guys، azul fellawen، خوتي اسمحوا لي على هاد la qualité هادي. المهم رجعنا لكم فيديو جديد، réaction جديده. La réaction تاع اليوم يا خوتي راح تكون على ديدين كانون 16 Selfie Noir. ومن بعد يا خوتي راح نديرو على l'album. راح نبقاو نديرو جوج تراكات جوج تراكات، ولا كل track وحدهم نديرو ليه réaction. راكم معايا، راكم معايا. المهم خوتي بلا ما نطول عليكم، بعد 3 2 1 وخلينا direct نمشيو la réaction ديال Selfie Noir. وما تنساش خو عبز على like ولا دير البصمه، دير يا خو البصمه، حنا راح نوليو معروفين بالبصمه واسمها دير البصمه. كي كانت في اللون ال gris رجعها زرقاء البصمة هذه، like peace. المهم غالتي l'essentiel هنا رجعنا لكم، راح نديرو réaction. دوكا راح نروحو direct لل track، انطلقوه يا خاوتي، اسمه Selfie Noir. و اتلانتيس هاي disponible، يعني الالبوم ديال اتلانتيس هو disponible دابا في سبوتيفاي وانغامي. هذا ما كان، هذا ما كان، هذا ما كان. بعد 3 2 1 let's go. زنقة راديو جيل كاسيطة في زمان digital. واو، اسمع اسمع. زنقة راديو جيل كاسيطة في زمان digital. جيل كاسيطة في الزمان digital. خاوتي هذا واقيلا يلاه تحل جديد تاع زنقة راديو. المهم راه دايرين la page تاعها déjà فيها 1000 abonnés ولا مع 6000 ولا ما على باليش. المهم زنقاوي اولي اولي. En direct من l'Afrique. زكي كاتالونيا Alger. شو هو اللور يا خويا. كاين تاني فوفا، كاين تاني فوفا طورينو، فوزي طورينو. هذا تاع واسمو ترومبيكان ولا ما على باليش واسمو كاع. كاينين بزاف ناس. المهم l'essentiel شوف والله غير style زوين هذا بروجو. ديدين كانون 16 Alger. نوع مريومة بنت الحومة اليوم بدل رايو، تمنى بنت الناس حلال ولاباس كوز على رايو. والديه هما شحطوه في السومة وقالوا voyou، هو غير عساس يخدم من الليل باش يجيب بايو. ويلي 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 ويلي، ضرب ليلة. شوف لي كيفاش يضحك يا جدي. هاد زكي كاتالونيا ما يمكنش يا خويا، ما نقاومش والله، ما تقاومش الضحكة تاعو حق الرب. واش قلت لكم يا خوتي، والله غير صراحة track بادي بديه انه كيوحي انه راح يحكي على شي عفسه في الزنقة، واصلا هو فهمتي في style ديالو. انا في الاول شفتو قلت باقي ما متقادش، mais هو راه style تاعو داير كيما هكا، ديك ال plan اللي مقادين الزنقة ومقادين العفايس هكا، جات شابه حبيبي. واو. صبابي في روما سباب وانتوما ولا فاكيو. شتا ما صابش الرحمة خدم المردومه وشعل كريو. واو. ورسولي تما وماما لا ماما نبودي باريو. نعيشو لاجات زاد شمال. بيزنس ماني بيزنس شريكي. ولات بيضا باش ينيلو. حياتي سالفي نوار ديسباري لا ميموار بلا تشاو اوفوار. باي باي خلينا مي زيستوار شيعة بالعار فيك صوالح بيسار. حياتي سالفي نوار ديسباري لا ميموار بلا تشاو اوفوار. باي باي حياتو سيلفي نوار يا خويا. والله غير ديدين كانون 16 العالمي يا حبيبي، وراني متشوق نسمع الالبوم راح تحط، ولكن انا مازال ما سمعتوش. هذه هي راح ندير على كل track réaction خويا، ونشوفوا كل track ونقول لكم كيف جاني. وهذيك يا خويا ما عجبتنيش شي عفسه في الالبوم راح نقولها لكم يا خوتي، بلا عاطفة بلا والو. وحتى نتوما يا خوتي ما تخدموش العاطفة في الالبوم، ما تخدموش العاطفة. عجبك ما عجبكش راح تقول الراي تاعك. كما حنا عندنا في المغرب الالبوم تاع طوطو يا خويا كاين فيه تراكات عجبونا وفي في تراكات ما عجبوناش. خلاص يا خويا عبرنا على الراي تاعنا وهذا ما كان. والالبوم راه نجح له في سبوتيفاي، mais ال public كاين اللي ما عجبوش بزاف. خلينا من les histoires شيعة بالعار فيك صوالح bizarres. ايش مو فيش ايش ما على باليش. واو. ايش ليك ما نوليش no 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 no. ايش مو فيش. هاد الخطرة قاسوها والله غير قاسوها، عباك كاملين حافظين ال track. Plus يا خاوتي فوزي طوريني اذا شفتوه يا خاوتي شغل فهمتي كاملين حافظين فهمتي. واو شوف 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 باليش. ليك ما نوليش no no no. Toujours هذا السيد هذا بزاف، هذا السيد هذا راح تخرج منه راح في شي كليب راح يتشهر شي شهره ما كايناش، فهمتي؟ هذا السيد هذا اللي راكم تشوفوا فيه، هذا اللي قاعد يضرب داك ال mini piano ولا ما على باليش واسمه، شوله مليح، هذا راح يتشهر. عرفتي على هذيك العفسة اللي دار هكا في ال track ديال جاي باليرمو، والله غير عجبتني بزاف. خاوتي يقولوا لي شكون اللي راح يخدم في هذا الراديو هذا، شكون اللي غادي يخدم زعما، شكون هو اللي راح يكون زعما اللي كيطلق ال musique على الصباح ولا ما على باليش. المهم الحصص هكا شكون هو؟ وحرم من وعسي غير وحدي مع كاسي وخماج الكاسي، شكون عليا يسقسي في حبس الغربة ومباصي، عشنا وشفنا غربة المرة. هادي عباك كون قال عشنا وشفنا وعفنا، هادي تجي شابة هادي، ولكن اسمع هو كي قال لها même هادي شابة، اسمع كيفاش قال، اسمع. باصي عشنا وشفنا غربة المرة، طقنا وفقنا الراسة المرة، صبرنا ونجحنا درنا في القطرة، حنايا كي طرنا سكتنا الهضرة، هبناهم ماشي حاملين. زكي كاتالونيا ويدير غيرها، ما حافظش طول. شوف لي فوزي طورين، شوف لي فوزي طورين ماشي مأمنين، قولوا لهم انا شي حابسين، موسيقتنا دوركم كوكين، انا نوكي تعرف لانسين، ريزو ماشي ليكيد ابريد، في بلاد غريبة حنا نطلعوا الراصيد، واش هادي غيبة. اسمع هذا هنا كيقال قول لهم ما راناش حابسين، ما راناش حابسين، ما عرفتش باغي يقصد بها. Mais يا خوتي je pense l'album الاخر تاع ديدين كانون 16 في المسيرة تاعو، وقال لك ما يزيدش يرابي، ياك؟ اكدوا لي هاد العفسة تحت في les commentaires الا كانت صح منها ولا غير بنادم، غير ناس تيري برك هكا. ديروك من راسي فطيح فيا بالديبه، حيتك كنية دوابه، سحاره بكتابه، جوج محلابه تعلوبه لعابه وكذابه، تغفل تغفل وتجيب اللي تاكل اونكيسي وقابل قانون الغابة انا يابا، قانون الغابة انا يابا، بابا العزيز. واو واو واو. في الالبوم راه كاين featuring مع الاخر فوزي طورينو، ماشي فوزي طورينو اسمه هذا، فوفا طورينو، فوفا طورينو. بليش ايش ليش no no. عرفتي ال refrain زوينة، et oui je m'en fiche fiche ليك ما نوليش، ما نوليش لك، بقيت حلمي ما على باليش ايش ليك ما وليش ايش no no. بو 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 بو. لا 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 لا. والله غير قاسوها طول، قاسوها هاوتي. ومن هنا بغيت نقول نوجه واحد الرسالة، مع كيقولوا لي ال BEM ولا ما على باليش. المهم تحية لاي واحد جاب ال BEM هكا، وقف عند حدك، راك تقرا مليح، راك تقرا مليح. واللي ما جابوش يا خوتي ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي العام الجاي، ويحاول هكا، حيتاش ماشي نهاية العالم وماشي كلشي بالقرايه هكا، ماشي كلشي بالقرايه. صح في الدراهم، صح في الدراهم، ولازم تعمر عقلك، هذه ما نكروهاش، هذه ما نكروهاش يا خوتي. لازم تعمر عقلك مليح باه اذا حكى معك شي واحد تسكتو. هذه هي القراية باش مليح هكا، تعمر عقلك وتوعى وتفهم بزاف حوايج. Mais صح في الفلوس خو. داي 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 داي. والله غير جات شابه خوتي، سير track. زنقة راديو جيل كاسيطة في زمان digital. والله غير شابه اقسم بالله غير شابه يا خوتي. Essentiel كانت réaction ديال اليوم هي هادي خوتي على جيل الكاسيطه في زمان digital، زنقه راديو. عجبتكم تلايكي وتابوني، وكاينين بزاف تاع les réactions اليوم je pense، بزاف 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 بهاد la qualité، غير سمحوا لنا وصافي يا خوتي. هذيك هي خوتي، خسرتنا la caméra، ما عندنا ما نديرو، la caméra خسرت يا خوتي اللي رانا نصوروا بها، ها هي خوتي خسرت، ورانا نديرو كاميرا القديمة هذه الاولى اللي بديت بها، فهمتي يا خوتي؟ المهم فيها خير، peace.